مرحبا بكم يا أصدقائي. سوف أحكي لكم اليوم حكاية زوجة التاجر والوحش الكاسر. تقول الحكاية: إن هناك أختان، واحدة زوجها تاجر وغني، والأخرى هي وزوجها فقراء. زوجة الغني تعيش حياة الأغنياء، أما الفقيرة أرملة مات زوجها ولم يترك لها شيئا إلا بعض الأغنام تقوم على رعيها والانتفاع من منتوجها. وجرت العادة أن تذهب زوجة الفقير كل يوم إلى الصحراء ترعى الغنم التي عندها، وتظل طول اليوم في البراري تبحث عن العشب لأغنامها. وفي يوم من الأيام، كانت زوجة الفقير جالسة تستريح تحت إحدى الأشجار، شاهدت جيشا من النمل يحمل في فمها حبات أرز، يمشي وكأنه في طابور عسكري، فتعجبت وقالت: من أين أتى النمل وإلى أين ذاهب؟ فقامت تتبعه حتى وصل النمل إلى حفرة يغطيها حجر كبير، فقامت المرأة وزحزحت الحجر، وإذا بحفرة عميقة ولها مثل الدرج، فنزلت المرأة وإذا هي في قصر كبير موحش خال من الناس والحركة، وفيه 7 غرف في الواجهة والباقي في الخلف. ففتحت الغرفة الأولى فوجدتها مملوءة بالذهب، والغرفة الثانية كانت مملوءة بالفضة، والغرفة الثالثة مملوءة بالفلوس، والغرفة الرابعة كلها جواهر، والخامسة لؤلؤ، والسادسة نساء معلقات من أثدائهن، والسابعة رجال معلقين من أرجلهم. فخافت ممن شاهدته ثم خرجت. وفي اليوم الثاني أحضرت معها حمارا، ودخلت القصر وأخذت ما يكفيها من الذهب ووضعته فوق الحمار، ثم رجعت إلى بيتها. وفي اليوم الثاني ذهبت لزيارة أختها زوجة الرجل الغني، وطلبت منها ميزانا. ولما سألتها أختها: ماذا ستصنعين بالميزان؟ تلعثمت في الجواب، ثم قالت: أريد أن أزن أشياء أحضرتها معي من البراري. فقامت أختها ووضعت في كفتي الميزان قليلا من الصمغ، وأعطته إلى أختها. أخذت زوجة الفقير الميزان، وذهبت إلى بيتها ووزنت الذهب الذي أحضرته من القصر، والصقت في كل كفة من الميزان قطعة من الذهب. حاولت فكها لكن لم تستطع، فأرجعت الميزان إلى أختها، فقالت لها أختها: هل وزنت ذهبا يا لئيمة؟ فقالت: لدي قليل من الذهب. فوزنته، فقالت لها أختها: ومن أين أتيت بالذهب؟ فقالت: من البر. فقالت أختها: أنت كذابة، وهل في البر ذهب؟ أنا لا أصدقك، اعترفي، من أين أتيت بالذهب؟ هل سرقتيه من مكان ما؟ فقالت لها أختها: ولله العظيم أحضرته من البر. فقالت: إذا كنت تريدين أن أصدقك، فخذيني معك إلى المكان الذي وجدت فيه الذهب. فقالت لها أختها: إنه مكان بعيد، لا يصح أن تذهبي إليه. قالت: لماذا لا يصح أن أذهب إليه؟ لأنه غير موجود أصلا، ذهب في البر والصحراء. كيف ذلك؟ فقالت لها: أقسم لك أنه من الصحراء. فقالت: لا أصدقك حتى أرى بنفسي. فاتفقتا على أن تذهبا سويا إلى مكان الذهب. بعد يومين وفي اليوم الموعود، خرجت الأختان وراء قطيع الغنم حتى وصلا إلى المكان المقصود، ورفعا عن الصخر ونزلا، ثم دخل القصر وشاهدا كل شيء من الذهب. قالت زوجة الفقير: والآن بعدما شاهدت كل شيء، خذي ما يكفيك من الذهب أو المجوهرات، ودعينا نغادر هذا المكان الموحش. فقالت زوجة الغني: أنا لست ذاهبة معك، خذي أنت ما تريدين واذهبي وأتركني ها هنا. فقالت لها: وكيف أتركك في هذا المكان الموحش لوحدك؟ فقالت: أنا لست وحدي، سيكون معي صاحب القصر. فقالت لها: ولكنه وحش وقاتل ومجرم، هل تشاهدين هذه الجثث المعلقة وهذه الفوضى المتراكمة؟ فقالت لها: اذهبي يا أختي واتركيني. فلما وجدت زوجة الفقير أنه لا فائدة مع أختها، ودعتها وخرجت. وبعد أيام وصل صاحب القصر وكان وحشا كاسرا، فلما دخل قصره قال: أشم رائحة إنسان، وأخذ ينادي من هنا من هنا. فخرجت له المرأة وكانت حاملا في شهرها التاسع، فقال: أنت من أنت؟ إنس أم جان. فقالت: أنا إنسية أتيت لأعيش معك في هذا القصر. فضحك ضحكة مدوية، وقال: تعيشين معي، أنا لا أقبل أن يعيش معي أحد، أنا سوف أكلك. فقالت: وأنا حامل، حرام عليك. فقال لها: ليس الآن ولكن بعد أن تضعي يحملك.
فتوسلت إليه وأخذت تبكي حتى نزل ما في بطنها من حمل، وكانت بنتا. فقال لها الوحش: خلاص، ها أنت قد ولدت وسوف تكونين عشائي، من زمان لم أذق طعم اللحم الطري الطازج. فقتلها واحتفظ بالبنت وأوكل تربيتها إلى كلبة كانت عنده. ولما انكبرت البنت وضع في أرجلها السلاسل حتى لا تهرب. ومع الأيام كبرت البنت وظهر جمالها وحسنها، وصارت كأنها البدر في ليلة كماله. فقال الوحش: لقد كبرت البنت وحان أكلها. وسمعته الكلبة وهو يكلم نفسه ويستعد لقتل الفتاة وأكلها. فأخبرت الكلبة الفتاة، وأخذت الفتاة تبكي وتدعو ربها أن يفك قيدها. واستجاب الله لدعائها، وافتكت القيود من رجلها، وركبت فوق ظهر الكلبة وخرجت من القصر. وأخذت الكلبة تجري وتجري حتى وصل إلى نهر جار، وعلى جانبه الآخر قصر كبير يملكه ابن السلطان. فقالت البنت للكلبة: إما أن تقتليني أو أقتلك. فقالت الكلبة: وكيف أقتلك وأنا ربيتك؟ فقالت البنت: إذا أنا سوف أقتلك. فقالت الكلبة: وكيف تقتليني وأنا أنقذتك من الهلاك؟ فقالت البنت: لا بد من ذلك. فقتلت البنت الكلبة ولبست جلدها، وظلت تعيش على ضفاف النهر. وفي يوم من الأيام، وبينما كان ابن السلطان يتفرج وينظر إلي ناحية النهر، شاهد شيئا يلمع من بعيد، وكأنه ذهب، فأمعن النظر فيه جدا، وإذا بفاتنة حسناء جميلة، شعرها ذهبي يلمع في أشعة الشمس، تخرج من النهر، ثم تلبس جلد حيوان، وتجلس تمشط شعرها. فنزل وذهب إلى مجلسه، وقال لأحد وزرائه: أريد منك اليوم أن تجهز لي أحن وأطيب أكل، وترافقني في نزهة. فقال له الرجل: اسمعا وطاعة يا مولاي، ولكن في أي وقت تشاء. فقال: اليوم، وبعد قليل جهز وأبلغني. فذهب الرجل وأحضر معه الأكل، وركب مع الأمير في أحد الزوارق حتى وصل إلى الضفة الثانية، ثم نزل ووضع الأكل انصرف. وقال الأمير للرجل الذي معه: أريدك كل يوم أن تحضر أكلا مثل هذا، وتأتي به إلى هنا، وتتركه، ثم تنصرف. لا أريدك أن تقف أو تلتفت يمينا أو شمالا، فأنا سأنظر إليك من شرفة قصري، ويا ويلك لو خالفت أمري. فقال الرجل: سمعا وطاعة يا مولاي، وإياك أن تطلع أحدا بالخبر، فهذا سر لا أريد أن يعرفه أحد، ولو علم به أحد ستكون أنت من أخبره. فقال الرجل: سرك في بئر يا مولاي واطمئن. واستمر الأمير في مراقبته للفتاة 7 أيام. بعدها قال لوالدته: يا أمي. فقالت: نعم يا بني. فقال لها: أريد الزواج يا أمي. فقالت له: هذه الساعة المباركة، ومن هذه سعيدة الحظ التي تريد الزواج منها. فقال لها كلبة. فقالت: ماذا تقول؟ تريد أن تتزوج كلبة؟ فقال لها: نعم. فقالت له: هل جننت؟ فقال لها: كلا يا أمي، أنا أكلمك وفي كامل قواي الصحية والعقلية. فقالت: وأي نوع من الكلاب سوف تتزوج؟ فقال لها: العروس موجودة، وأنا لا أريد أي احتفالات، كل ما أريده هو أن أدخل على هذه الكلبة، ثم نعلن الزواج الرسمي ونقيم الأفراح والليالي الملاح. فقالت له أمه: أنا لا أعرف عن ماذا تتكلم، ولكن افعل ما تشاء. فذهب الولد إلى الضفة الثانية من النهر، وأمسك بالكلبة، وأحضرها إلى قصره، واختلى بها في غرفة من الغرف الملكية. وفي الصباح قالت أمه لخادمتها: خذي صحن فيه رماد وصحن فيه لؤلؤ، واذهبي إلى غرفة مولاك، وأطرقي عليه الباب، فإذا رأيت دما وقتلا، أنثري الرماد وصوتي وصيحي وولولي، وإذا رأيت كل شيء على ما هو عليه، وليس هناك دم ولا قتل، أرمي اللؤلؤ وزغردي. فقالت لها الخادمة بعد إذن مولاتي: ما هي الحكاية؟ فقالت لها: مولاك الأمير صغير تزوج كلبة. فقالت لها: مولاي تزوج كلبة، وكيف توافقين يا مولاتي؟ فقالت لها: اذهبي أنت الآن، ونفذي ما أمرتك به. فذهبت الخادمة وأحضرت صحنا به رماد، وصحنا به لؤلؤ، وذهبت الخادمة إلى الغرفة وطرقت الباب، ففتح لها الأمير باب الغرفة، ودخلت، وإذا بفتاة جميلة رقيقة ذات شعر ذهبي طويل،
فنثرت ما بالصحن من لؤلؤ وزغردت. ولما سمعتها الأميرة الأم أتت مسرعة ودخلت الغرفة ورأت ما لم تره من جمال ورقة ونعومة، وقالت لابنها: مبروك يا ولدي، مبروك. وقبلت الفتاة وقالت لها: مبروك يا زوجة ابني. فأمرت الأميرة الأم أن تقوم الأفراح والليالي الملاحة لمدة شهر، ويتم الزواج رسميا بحضور كل أفراد العائلة المالكة. وشاع الخبر في طول البلاد وعرضها. وكان للأمير ابن عم، فلما سمع قصة الأمير ابن عمه أنه تزوج كلبة ثم انقلبت إلى فتاة جميلة حورية، صمم هو أيضا أن يتزوج بكلبة من كلاب الصيد التي يملكها. فحاولوا منعه، وقال لهم: هذه رغبتي واتركوني أفعل ما أريد. وفي يوم من الأيام أخذ معه كلبة كبيرة ودخل معها إلى الغرفة. وفي الصباح قالت أمه لخادمتها: خذي صحن فيه رماد وصحن فيه لؤلؤ، ثم اذهبي إلى غرفة مولاك وانظري ماذا حدث، فإذا رأيت خيرا ما أنثري اللؤلؤ، وإذا رأيت شرا أنثري الرماد. فقالت الخادمة: سمعا وطاعة يا مولاتي. فذهبت الخادمة وطرقت الباب ولم تجد جوابا، فذهبت وأخبرت مولاتها، وأحضروا رجالا من الحرس فكسروا الباب، وخرجت الكلبة تجري. ولما نظروا في الداخل وجدوا الأمير مقتولا والدماء في كل أرجاء الغرفة، فنثروا الرماد وعلى الصراخ. وصلنا إلى نهاية القصة. وفي الأخير، إذا كنتم من المتابعين الجدد فلا تنسوا الاشتراك بالقناة وإعجاب بالفيديو دعما لنا كي نستمر بنشر الكثير من القصص الشيقة والرائعة.